يسمونهم النشام الجبابرة أو النشام الوحوش. في تدريباتهم قسوة وقوة لا يقلل من جبروتها. ظهور الملك أو ولي عهده بين الفينة والأخرى على رأس التدريبات، بل حينها فقط تدور ريح المعارك وكأنها الجحيم. أصابع على زناد أكثر الأسلحة الفردية تطوراً بالعالم، والأعين على أهداف لا يطاولها إلا مثل هؤلاء الرجال الضخام القساة. فيبدأ السباق من الجبار حقاً اليوم بين نشام القوات الخاصة الأردنية الملك عبد الله أو ولي العهد الحسين، أم أحد وحوش القوات الخاصة الأردنية التي احتلت منذ تأسيسها في الستينات من القرن العشرين مراتب متقدمة بين القوات الخاصة العربية والعالمية جراء تدريبها الشاق وتسليحها الرفيع والمتطور، ما جعلها بين القوات الخاصة الأفضل عالمياً من حيث تبني أسلوب المراوغة في الهجوم. ما حدا بمدارس عسكرية وصفهم وكأن كل رجل فيهم يحمل روح الملاكم الشهير محمد علي كلاي، فيحومون كالفراشة ويلدغون كالنحلة، تاركين أعداءهم إما جثثاً أو يئنون جرحى أو مشدوهين من هول ما رأوا. كل هذا جعل المملكة الهاشمية مركز خبرات وتدريب متقدم للقوات الخاصة العربية، فيما تزال من أخطر تشكيلات هذه القوات الخاصة الكتيبة 71 قوات خاصة، بعد أن شاركت في عمليات صنفت بين الأكثر تعقيداً داخل وخارج الأردن. فباتت أكثر القوات الخاصة خبرة في حروب الصحراء والاقتحام والتدمير السريع. ما حدا بمجلة بيزنس إنسايدر وصف القوات الخاصة الأردنية بالأقوى والأكثر حرفية وتدريباً والأفضل تجهيزاً في الشرق الأوسط، كما اعتبرت الأردن مركزاً عالمياً رئيسياً لعملية تدريب القوات الخاصة. فكيف تسلقت القوات الخاصة في هذه المملكة الصغيرة سلم أفضل القوات عربياً وعالمياً؟ وما دور الحنكة العسكرية للملك الراحل الحسين بن طلال؟ وهل تحقق حلمه حقاً ببناء أفضل قوات خاصة بالمنطقة؟ حلم الحسين. في عام 1963 بدأ حلم الملك الراحل الحسين بن طلال بتأسيس قوات عمليات خاصة أردنية تتفوق على مثيلاتها عربياً وعالمياً. إمكانيات الأردن العسكرية حينها لم تكن لتسمح لهذا الحلم أن يتحقق، لكن الحسين فاجأ الجميع بإصراره على تولي تأسيس القوات الخاصة بنفسه، حتى بات القائد الفعلي لهذه القوات عند التأسيس، فأشرف بنفسه على إعداد أول دورة قوات خاصة أردنية، واهتم بآلية تدريبها ونظم تسليحها بأحدث وأقوى الأسس العسكرية. الملك حسين حينها كرس خبرته العسكرية كطيار محارب وعضواً في القوات الخاصة لبناء قوات خاصة تتميز بارتفاع مستوى التدريب والتسليح مع القدرة السريعة على الانتشار والتمتع بقدرات بدنية هائلة، مع الاهتمام المطلق برفع الروح المعنوية للجنود. إلا أن كل هذا لم يكن ليرضي الملك حسين الذي أصر على إعطاء طابع خاص للقوات الخاصة الأردنية تميزها عن مثيلاتها، فأرسى أسساً بقيت أهم ما يميز القوات الأردنية وتعوض أي نقص عددي بالجنود، من خلال سرعة الرد ومرونة الحركة غير المتناهية، مع وضع هيكلة متغيرة من حيث طبيعة التنظيم بما يتلائم مع المهام المكلفة بها، إضافة لتبني أسلوب المراوغة في الهجوم ما يساعدها على التكيف مع كل الظروف. وبعد أعوام من التطور المتسارع، خاصة بعد وصول الملك عبد الله للحكم، باتت القوات الخاصة الأردنية تتكون من 9 فرق، 4 منها تابعة لقيادة القوات المسلحة الجيش، و2 للقوات البحرية، و3 لسلاح الجو الأردني. وتتخصص كل فرقة في عمليات ومهام تختلف عن الأخرى، كما تختلف كل فرقة عن الأخرى بتجهيزاتها ومعداتها بما يتناسب مع طبيعة المهمة الموكلة لها. وما تزال من أشهر فرق القوات الخاصة الأردنية الفرقة 71 CTB 71، والفرقة 81 وتسمى الحارس، والفرقة 91 المحمولة جواً، والفرقة 101 صناعة الوحوش.
مع تزايد مهام القوات الخاصة الأردنية، خاصة مكافحة الإرهاب وتحرير الرهائن وجمع المعلومات الاستخباراتية والخبرات المتقدمة في الاستطلاع المتقدم وحروب الصحراء، مع الاقتحام والتدمير السريع لمواقع العدو خلف خطوطه، إضافة إلى تنفيذ عمليات الاقتحام الخاطف للأهداف المعادية جواً باستخدام الطائرات المجنحة أو العمودية التأمين والحماية للأماكن والشخصيات الحساسة، إلى جانب مهام البحث والإخلاء القتالي وتأمين المواقع الرئيسية لها. كل هذا جعل معايير اختيار رجال القوات الخاصة الأردنية مرتفعة جداً، والأمر لا ينتهي هنا بل يبدأ، حيث يحصل فرد العمليات الخاصة على عدد كبير من التدريبات يصل لحوالي 16 دورة، على رأسها دورة الصاعقة التأسيسية الأولى ومدتها 10 أسابيع، ويخضع فيها المقاتل من كل مرتبات العمليات الخاصة لتدريبات مركزة على اللياقة البدنية العالية واكتساب المهارات الفردية، قدرة على تحمل ومواجهة الصعاب المختلفة. بينما تهدف دورة المظليين ومدتها 4 أسابيع إلى تعزيز ثقة الجندي بنفسه واكتساب مهارات القفز بالمظلة. وتعد دورة مسؤولي القفز ومدتها 2 أسبوع أحد أهم الدورات الاختصاصية لوحدة العمليات الجوية، وتتركز حول مهارات التزويد الجوي وكيفية التعامل المشترك مع سلاح الجو. كما يخضع جندي القوات الخاصة لمدة 3 أسابيع إلى دورة التحميل والنقل الجوي، بهدف تحضير وتجهيز أخصائيي التحميل بطائرات النقل والطائرات العمودية. ومن أهم دورات الصنف الاحترافية دورة القفز الحر، ومدتها 6 أسابيع، بحيث يتم التدريب على القفز الحر بالمظلات بمعدل 15 قفزة حرة لكل جندي. كل هذه التدريبات الشاقة والاحترافية تتزامن مع استمرار تزويد وحدات القوات الخاصة الأردنية بأحدث الأسلحة وأخطرها والتدرب عليها، إذ تستخدم هذه القوات مجموعة واسعة من الأسلحة النارية أغلبها تصنيع غربي، إضافة إلى أسلحة مصنعة محلياً بمواصفات عالية، ما يجعل المواصفات القياسية للقوات الخاصة الأردنية بين الأفضل في الشرق الأوسط والعالم لامتلاكها. تشكيلة واسعة من الأسلحة الأوتوماتيكية الخفيفة والمتوسطة، مثل الرشاش الألماني UMP من عيار 19.9 ملم، والرشاش الألماني G36C من عيار 5.56 ملم، والرشاش الأمريكي M4 من عيار 5.56 ملم، ورشاش MP5 ومنها MP5SD الكاتم للصوت ومن عيار 9 ملم، إضافة على الرشاش MP5K القصير من عيار 9 ملم. وفيما يخص الأسلحة المسماة شوت جان، تستخدم القوات الخاصة الأردنية رامانغتون الأمريكي من عيار 12 ملم، والمسدس الأردني فايبر متعدد الأعيرة، والمسدس الألماني سيغساور 226، والمسدس الروسي XH بيستول الكاتم للصوت ذات 9 ملم. كما تستخدم القوات الخاصة الأردنية القناصة الأمريكية بيريت رايفل، والقناصة M700 رايفل أمريكية الصنع، وأنواع أخرى متطورة. أما واقية الرصاص فهي من نوع CPV 720 المصنعة محلياً، فيما تمتلك بعض فرق القوات الخاصة الأردنية قواذف لو 80 البريطانية المضادة للدروع. وما تزال من أشهر وأبرز العمليات التي قامت بها القوات الخاصة الأردنية فك أزمة حصار أحد الفنادق في عمان عام 1977، والعمليات العسكرية السرية ضد داعش داخل سوريا على الحدود مع العراق، إضافة إلى إلقاء القبض على أحد منفذي تفجيرات عمان عام 2005 من داخل العراق. وأنت، هل تعتقد أن حلم الملك حسين تحقق بتأسيس إحدى أقوى القوات الخاصة بالعالم؟